السلام عليكم الاخوان، نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اذا نعود لكم بفيلا للكراء اليومي، وبالضبط بمدينة جديدة، وبالضبط اكثر في سيدي بوزيد. اذا حنايا فيلا تبارك الله ما شاء الله قدام البحر، تبارك الله ما شاء الله، عندها الجرده ديالها، والفيلا راها بال piscine، عندها piscine، وكذلك مع اطلالة رائعة رائعة تبارك الله ما شاء الله، اطلالة خطيرة خطيرة تبارك الله ما شاء الله. اذا هذه هي الفيلا، ندخلوا نكتشفوا الفيلا ان شاء الله كاملين. وبالنسبة للناس اللي باغا تكري فالثمن غنخليوه في اخر الفيديو. اذا بسم الله على بركة الله، هذه هي الفيلا. اذا على اليمين ديالنا كنلقاو واحد la chambre تبارك الله زوينة ما شاء الله، وهاد la chambre هادي عندها la vue sur piscine، يعني كتشوف في ال piscine. اذا هذه هي ال chambre الاولى. هنايا كنلقاو المطبخ، هو هذا هو المطبخ ديالكم، وتا هو عنده اطلالة على ال piscine تبارك الله ما شاء الله. عندك كل اللوازم، ثلاجه، micro-ondes، لا جميع الاواني اللي محتاجينها نتوما في اليوم ديالكم فكاينه. عندكم الفران، عندكم كلشي تبارك الله ما شاء الله، حتى من الطاجين كاين، كافيتيريا. وهنايا كنلقاو la salle de bain تبارك الله ما شاء الله، هذا الشيء انيق انيق تبارك الله ما شاء الله. اذا تبعوا معايا الفيديو باش في الاخر نوريكم ونقول لكم كاع الشروط ديال location. الناس اللي باغا تكري، الناس اللي باغا تكري نقول لكم الشروط ديال الكراء ديال هاد الفيلا، شحال خصكم تكونوا من واحد، شحال الثمن ديال هاد الفيلا. اذا هنايا الصالون، وهنايا عندكم table à manger، هنا التلفزيون ديالكم، الويفي كذلك، وهنايا عندكم la terrasse ديالكم هي هادي. اذا la terrasse هي هادي تبارك الله ما شاء الله، la terrasse bien équipée. عندكم طبله هنايا، table à manger، تجلسوا بالليل، واحد la vue واعرة بالليل مع صوت المواج. هنايا فين تنشروا الملابس ديالكم تبارك الله ما شاء الله. وشوفوا اهم حاجة هي هاد la vue تبارك الله الزوينة الزوينة ما شاء الله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، اش هاد اللوحة فنية من عند ربي تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. اذا نكملوا الدورة ديالنا على هاد الفيلا الزوينة. مازال كاين هنايا واحد la chambre parentale، هي اخر حاجة نكتشفوها، بيت ناس على البحر، احسن vue تبارك الله ما شاء الله. اذا ندخلوا نكملوا ال tour ديالنا في هاد الفيلا. اذا هذا هو الصالون كيف قلنا لكم، هذا الباب، ال résidence راها بال piscine. اذا نطلعوا نكتشفوا الفوق حتى هو كذلك. بسم الله على بركة الله. اذا هذا هو المدخل ديال هذه الطبقة. هنايا عندنا chambre كتطلع على البحر، غنخليوها هي الاخرى. اذا نمشيو نكتشفوا الفيلا. عندنا هنا الغرفة الاولى هي هذه، كتطلع على المسبح مباشرة كما كتلاحظوا معايا. هنايا عندنا salle de bain بال douche ديالها بطبيعة الحال، وهنايا الطواليت ديالها. اذا كيف قلنا لكم هنا كاينه salle de bain، وهنايا كاين chambre اخرى هي هذه. اذا جميع التفاصيل غنخلي لكم تصاور في اخر الفيديو. اذا هذه هي la vue على ال piscine تاعي كذلك. ودابا واش راكم مستعدين نكتشفوا احسن غرفة بجديده بصراحة، يعني بدون منازع. شوفوا تبارك الله اطلالة كيف راها دايرة، بسم الله على بركة الله. هنايا كنلقاو ال douche بال baignoire، الناس اللي بغاو يسترخاو شوية يتسولاجاو. وهنا عندنا la chambre، هذه هي الغرفة اللي كاينه هنايا مع جليسه قدامها تبارك الله ما شاء الله، ب les placards. الازواج مرحبا بكم، الناس اللي بغيتو يدوزو شهر العسل تا هما مرحبا بكم. احسن بلاصة تقدر دوز فيها شهر العسل هي هذه صراحة. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ودابا اجيو نشوفوا الاطلاله الرائعة. انت هذا هو اللي ديالك، هذا هو السرير ديالك، وشوف هاد الاطلاله اللي واعرة تبارك الله. عندك جلسه اخرى هنايا حتى هي، واهم شيء هو الاطلاله اللي هنايا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، واو واو ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اذا هذه هي الفيلا ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. كاين ال climat، الناس اللي باغي ال climat، واخا انكم قدام البحر يعني ما كاينش البرد. انا حاليا دابا راني كندوي معاكم مع 7 العشية تقريبا، وكاين نوعا ما الحرارة، جو معتدل صراحة. اذا ندوزو نقولوا لكم شنو هما الشروط ديال هاد الفيلا. اذا ندوزو ما هما الشروط ديال الكرا ديال الفيلا. الشروط ديال هاد الفيلا هو انه الاشخاص يكونوا محدودين في 8 الاشخاص، و maximum 8 الاشخاص، عائلة ديال 8 الاشخاص. وبالنسبة للشرط الثاني هو الناس اللي دخلوا كراو هاد الفيلا يخليوها كما كانت، يعني الفيلا كما دخلتي عليها النهار الاول كيف ما تخليوها، الله يجزيكم بخير. اذا ندوزو للثمن. الثمن ديال هاد الفيلا هو 2600 درهم ليلة في الصيف. هاد الثمن كاين في شهر 7 وشهر 6 وشهر 7 وشهر 8 وشهر 9. هادو هما الاثمنه اللي كاينين هما هادو. بالنسبة للاشهر شهر 4 شهر 3 فكيكونوا اثمنه اخرى منخفضين شوية نوعا ما. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله الفيديو تنال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد. تبارك الله عليكم.